صدقني مرعب للقلب ولا امريكا ولا ترديشان عود الريحان برج الميزان انت الفراولة وصباح بيطوش اللي جاي ده زي وجاش انا جسمي الرشاش ساعات بتحول خفاش مخي في دماغي دي خافلة شايفني تحت مبقتش بنت وشوفي يمشي بحجة صوفي راحل ولد المنافقة ستة وبكرة تفوت واتجوز واحدة كيوت لو بجلد جبلك يوم يا فجرة جسمك حلو قوي كلام كلام كله كلام بس انا كبير كسر عيني كل طعن كلمة طعن كل طعن طالما انت مش ملاك ما تجيش تتمليك عليا عشان انا ما بحبش المليكة اي ولد او بنت مليوكة ما يجيش يتمليك علينا مناخيري مناخير مين يا مو مناخير كبيره اظهري يا بيه اظهري يا بيه انت يا بنت ما تروحي تبصي لنفسك في المرايه والنبي اقول لامك على الضلمه والنبي اقول لامك على الضلمه ما بتخضش يا حبيبتي ماما عارفه عني كل كزوراتي دي بتغزني ولو انا الناس بتشوف ده انا عمرنا ما نعرف نلبس كده ده اكيد الفستان ده ب20,000 جنيه مثلا ده الممثلين بس اللي يعملوا كده اكتشفت انه لا انا هعمل لهم حاجه ب2000 الفستان اللي انا لابسه ده من الشركة اللي أنا بتعامل معاها من المصنع اللي أنا بتعامل معاه الفستان ده ب2500 جنيه أي بنت هتقدر تجيب اسم الوحد بيرعبكو مع دم إحساسي حبيب الوحدة مريح راسي ذاكرة وعامل نفسي مش عالي فكيها عشان ربنا يفكها عليكي تصدق وتؤمن بمين؟ لا إله إلا الله أنا قبل ما أشوفك كنت حكيت دي من هنا لهنا ويركز في مستقبله ويتوب من النهارده او من بكره انا بقيت على التيك توك توتي مصطفى صبح صبح يا لهوي ايه ده قولي ايه ده ايه ده يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي يلا يا ياسر سمع عمو يا اي حته باخد اللقطه تعبكوا قوي ما انا حرق شطه تلعب معايا يبقى انت في ورطه تعي كارت فيكو زعلان انا مش ندمان ابدا عليكي انا فرحان والله عشان بقيت ناسيكي اصلي بعتي وتعتي وكان كده من شريكي بروح الجيم يوم السوا وتعبت بقى من ناس الضيقة اعمل حبل المشتاق واشنق نفسي والله كتير كده حركات ام الزيتة يا بنت طالعه مظبوط بكره تشوف صورتي تعيطي ومعاكي كده تتمرمطي ارخص نفسك تتصيطي قمتين نفسي بواحده تملى عليا بص بص وعليكي حتتين عزه عالدغري انت اجمل فزه بقلب رب العزه انا جايبه شريره بجمالك ده انت تروح وتمشي وانا صرنا نمشي يا تروح وتمشي وانا صرنا نمشي يا اللي مرشي مسيب عشرات ابسل التعزيت لي كم سنة وانا ايال ميال حبك انا اشغول الباب من كم سنة وانا ايال كيس كيس
любит кис, я спускаюсь вниз, становлю бой. تعرفوا نحن السوريين بعمرنا ما اجانا ضيوف، لان كل ما بيجينا ضيف بنقول له هالمره مو محسوبه ها، لك دخيل قلبنا نحن دخيله. انتي خلبوصايا، انتي خلبوصايا، ملفوفه في العبايا، مكسوفه يا مشمشايا، ما تفكي خليكي معايا، نسيت الزبادي طب صعب. قلبي رحم الكلب بوابه، انت تومر يا قلبي بابا، من اجلك عامل زعي معي. هزي اقوى هزة يا غزال، عارف انك احلى مزة، حبيتي انا وربي لحزة بقيت عيوني. لا انا عمري ما هقبل اللي بيحصل ده بصراحة، بجد الاهالي لازم تربي عيالها. يعني ايه ابقى انا واحدة من مواليد التسعينات ويجي عيل عنده من 10 لـ14 سنة يقول يا مزة، اسمها طنط مزة يا حيوان، طنط مزة طن. والله الست دي بتتكلم كلام زي الفل. كلكوا هلهين عاملين مشاهد وخبير، كل حين بيهزوا زي الستات بس بشنبات ورئيسكوا صدات وتهزوا. بدل العظمة عملت اتنين هوبا، انا عظمة انا ثابت انا جامد انا هضبة، من دماغي قشر بره يلا بلا غلبة، خليكم اعلامي يفتح لي بعد له كفرة، اوعى تيجي هنا خاطر وقف حركة، زمان عارف اني بطل. اتجوزي أربعيني، يكشي يكون شبه ستات وشبه صرمحة وشبه خيانة، وقرر يتوب ويعمل لآخرته.